السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب جميعا تكونوا بخير وبصحة وسعادة وراحة بال. نصلي على الحبيب المصطفى. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. النهارده عايزة اقول لكم من اللي ضحك عليكي وقالك ان الرومي ما بياكلش الا علف. اللي ما اشتركش بقى في قناتي يشترك وتشجعونا ان شاء الله. اتمنى دعم انتساب القناة علشان نستمر معاكم ان شاء الله رب العالمين. مين اللي قالك كده؟ على فكرة تربية الرومي سهلة وجميلة جدا وانا بحبها قوي. والرومي ما شاء الله لو تابعتوا فيديوهاتي قبل كده كنت مربياه ووصلت الرقم كويس جدا. انا مش عايزة اقول لكم على حاجة الا ان كنتوا تتابعوا الفيديوهات. وعايزة اقولك ان العلف مش شرط ان انت تأكلي الرومي علف بس. حطي علف، ده شيء اساسي وخاصة للرومي الابيض. بصي الرومية تحت الرومية ازاي، بصي استنى مغلطة. بصي بيعملوا بصي تحسي ان هم ايه متكيفين مع بعض. بصي عايزة اقولك حبيبتي الرومي سهل أوي في تربيته، بس هو عايز المية باستمرار تكون كده. بصي زودي كمية المية وحطي فيها الأكسجين، مرة خل، مرة ليمون. الحاجات دي كلها مطهرة جدا لمعدة الطير. بس نصيحة مني اوعي تجوعي الرومي بالذات الابيض ما بيستحملش التجويع مده. ماشي، انت بتقللي بس نسبه الاكل زي ما قلتلك. بس مع الرومي يفضل ان احنا ما نمنعش عنه الاكل الا مده بسيطه قوي، يعني مثلا ممكن ساعه او ساعتين في عز الحر، او تزودي نسبه السوائل. طيب عشان انا ما اطولش عليكم، الحقيقة الفتره دي الطيور رخيصه. الناس خايفة تجيب عشان الحر، والحر عشان الطيور بتتعب في الحر، وفي بكتيريا كتير وفي ميكروبات كتير في الحر. فعايزة اقولك ما تخافيش، في تحصينات حلوة جدا بنحطها وكلها طبيعية من البيت. بصي حتى بصي عندي البط بره. بصي البط عندي حاطه له ايه، بواقي اكل، خضره، ورق كرنب، قوطه، كل الحاجات دي. خلي بالك التربيه في الصيف احسن من الشتاء. والحقي هاتي شويه بطاطا، شويه بطاطس، خزنيهم اللي هو الكسر ده، بحيث نسلق بقى ونحط الرطيون. النهارده نعمل لهم وصفه بسيطه جدا وسهله ورخيصه جدا جدا جدا. بصي حبيبتي، بصي ده الكزب ده معمول دلوقتي عشان الطيور. كان الاول معمول كزب بس عشان الارانب، لكن عايزه اقول ان ده كزب معمول للبط. انا جايباه للبط وللرومي الاتنين مع بعض. حتى الكزب اهو، وحط عليه قمح. القمح ده بالنسبه لي في التربيه شيء اساسي، لان القمح من الحاجات اللي بتخلي الطير يكون لحم بسرعة جدا، ولحمه يبقى أحمر ويكبر كمان معاكي بسرعة، ويساعده على إنه يبيض معاكي أكتر. طب هو كده بس تحطي الكزب على القمح؟ لا، وعليها فول مدشوش. الفول ده يا جماعة من الحاجات المهمة جدا جدا. بصي اهو. طيب في ناس بتقول ان طيوري بتخس ما بتزيدش. هقولك ان الرومي في الشهرين الاولانيين ما تخافيش، في نوع من انواع الرومي ما بيتقلش قوي في الاول، يعني ما تقلقيش خالص. مش عيب اكل ولا حاجه، بياخد وقته وبعد كده بيتقل معاكي. وفي نوع من اول يوم ما شاء الله يفضل ايه، تحس ان هو بيزيد اكتر وبيتقل معاكي. طب انت عشان تتقليه قوي ويكبر معاكي بسرعة، يعني انا عايزاكي ما تقلقيش خالص. اولا لازم تعملي الوصفة دي. هتحطي حبة علف على حبة الكزب على حبة الفول المدشوش على حبة القمح. وانا بفضل القمح على طول ان انا بنبته. ليه يا بطة بتنبتيه؟ لان بيبقى سهل في هضمه، وبيبقى بيساعد الطير اكتر على انه ياكل اكتر. والتنبيت في حد ذاته مفيد جدا للطيور. يعني دي كمان. اما الفول فطبعا الفول زي ما انتم عارفين بروتين عالي جدا للطيور جميعا. يعني عايزين انا بحط لكل الطيور على فكرة عندي. ومن الحاجات الحلوة قوي اللي هي ما شاء الله بحس ان ليه تأثير عالي قوي على الطيور، وبيكبرهم لي بسرعة وبيخلي لحمهم ما شاء الله احمر. الفول المدشوش على الكزب على القمح ده شيء مهم قوي. اما بقى المية
فانت باستمرار تحطي سوائل على قد ما تقدري. حطي اي سوائل عندك في البيت، ما تتكلفيش كتير، وخاصة البنجر والجنزبيل دول والجزر اعمليهم على بعض. تعالي اقول لك الجنزبيل هنا مع البنجر والجزر. الجنزبيل ده يا جماعة مذكور في القرآن وليه فوائد كتيرة جدا ومفيد جدا للطيور. اما بقى ورافع مناعة رهيب رهيب، مع الطاقة بقى انك تدي جزر، تدي البنجر، دول على بعض خلطة حلوة قوي. تجيبي برضو بقى مشروب تاني، تجيبي الحلبة على العسل وحطي معاهم حبة البركة، وتحطي معاهم قرنفل. دولت وصفة هايلة قوي تحطيها لطيورك بالصلاة يا حبيبي المصطفى. عايزه اقول لك ده اللي انا بحب اعمله لطيوري النهارده. الوصفه بتاعت النهارده اللي هي ديت، وبالصلاه يا حبيبي المصطفى هياكلوها وزي الفل. عايزه اقول لك بقى، اتمنى من الله ان وصفتي تكون بتعجبك، وقولي لي اي تعليقات على اي حاجه عايزه تساليني عليها. وبصي الرومي قرب لك اهي، بصي صل اهي الرومية اهي، بصي دلوقتي عشان هم الحمد لله انا ما بجوعهمش، بحط الاكل على طول قدامهم. خاصة الرومي الابيض انا ما بحبش اجوعه قوي، بس احب اشيل الاكل في عز الحر قوي، ممكن ساعة او ساعتين يعني، دي بتبقى. لكن الابيض ده بالذات بخاف يخس لان هو بيحب الاكل. تحطي الوصفة اللي بقولك عليها ديت وما تخافيش. وعايزة تقليه اكتر كمان، حطي معلقة خميرة على العلقة بتاعتك، دي مفيدة جدا بتفور الطير. عايزة اقولك ان تربيته سهلة، ما تخافيش. في اول شهرين لو ما تقلش عليه معاكي هيتقل بعد كده، بس تابعي الفيديوهات وهتشوفي النتيجة حلوة. هي بتحب تحط رجلها في المية، على فكرة الحركة دي اكترية الطيور بيعملوها، عارفة ليه؟ علشان الرجل بتبقى سخنة يا عيني، بترطب معاهم شوية. اتمنى يا رب الفيديو بتاعي يكون عجبكم، وتشاركوا في قناتي وتشجعوني ان شاء الله. وهسيبكم دلوقتي في رعاية الله وامنه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.